تعالوا نلبس مع بعض لأول يوم في روما. هاي ثاني مرة إلي في روما، وبما إنه كان عيد ميلادي امبارح وبعدني ما تصورتش صور عيد ميلاد، فراح أروح أتصور إسا حد النافورة كمان زي هذيك السنة. صدقوني هذا الفستان الأسود الوحيد معي في الرحلة هاي. هذا الفستان من شركة كاي تاعت كايلي، بيجي طويل وضيق على الجسم وكثير حلو، بلبسه وباجي. oh my God، عملني كأنه فيش عندي خصر. بحب فساتينها، واذا بتسمعوني عم بصيح لانه كثير ضجه برا. رح البس عقد كثير حلو، في النهار مش مبين كثير لمعته، بس في الليل لمعته بتهبل. جاي عبالي البس احلى ساعة عندي في الحياة، ليكو ما احلاها، مع انها كبيرة نتفة على ايدي. oh my God، في الايد بتهبل. وهذا الخاتم من سواروفسكي، ليكو ما احلاه، هذا كمان من سواروفسكي. بس هيك I love it. بس شو المشكلة؟ انه فيش عندي جزدان شوي فيه فضي. راح اخذ هذا الجزدان، هذا الجزدان مش اصلي، copy وان، بعملكم tag للصبية اللي جبته من عندها تحت. oh my God، I love it. شوي اقيم شعري وارجع. قبل بدي ارش هذا من Iconic London عشان يعطيني شوية glow للوجه. كريم للجسم جبت هذا من سول دي جانيرو عشانه صغير. حنطور هو علمي حمار مش حصان. لا. لا مش هيك. هذا هو ال look. nice، love you.